الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله على الجماعة، وأيضا قال: من شذ ثذ في النار. رئيس الحفلة المبجل، أصحاب الحكم، والمستمعين الكرام، قد تلوت أمامكم قطعة آية من القرآن الكريم آنفا، وأريد في هذه الحفلة المباركة أن ألقي الضوء عليها. أيها الإخوان، إن الأخوة الإسلامية تمثل أروع المعاني الإنسانية، فهي أخوة إيمانية دينية روحية تفوق أخوة الدم، والمسلمون كلهم إخوة، كما أشار إليها القرآن الكريم بقوله: إنما المؤمنون إخوة. وقد شبه النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، وشبههم في المساواة الإسلامية بالمشط، فقال: الناس في السواسية كأسنان المشط. ولكن أقول مع الأسف الشديد والقلق البالغ أن الأوضاع الراهنة التي يعيش فيها المسلمون متشتتين الشمل ومتمزقين الجمع لا تختلف خطورة حالتهم عما سبق في تاريخهم أيام دولتهم الأندلسية الأخيرة. فلقد تكالب أعداء الإسلام عليهم من كل جانب، وهم ملحون في جهودهم على إذابة شخصيتهم الإسلامية وتشخصهم الخاص وميزتهم الذاتية. فالمسلمون هم المطالبون أن يصبحوا جزءا من غيرهم في كل شيء، في الثقافة والأدب والفكر والاتجاه، أو يتركوا البلاد ويتشردوا في الآفاق، أو يموتوا تحت سيل من الرصاص. يا أشبال الأمة الإسلامية، قلبوا صفحات تاريخكم الماضي وأمعنوا فيها النظر، واقرؤوها بالصبر، وسرحوا طرفكم فيه، وجولوا في فصوله وأوراقه، يظهر لكم أن الأعداء فعلوا بنا الأفاعيل لا أستطيع أن أكشف لكم عنها الستر في هذا الوقت الضيق القليل، ومثل هذه من المآسي تتطلب الوقت الطويل. ولكن هنا سؤال مهم خطير، وهو: لماذا وقع هذا الحادث العليم عبر تاريخنا المحيط ب14 قرنا؟ ولماذا فشل المسلمون بعد عدة قرون من قبل الأعداء أفضح الفشل؟ ولماذا انهزموا شر الهزيمة؟ ما هو السبب الأصيل؟ وما هي العوامل الأساسية لتلك الكارثة؟ إذا رجعنا إلى الكتاب والسنة وجدنا أنه وقع هذا كله حينما نسيت هذه الأمة دروس الأخوة الإسلامية فيما بينها، والتضامن الإسلامي الذي تمتاز به من غيرها، وحينما فقدت ميزاتها الذي تتميز بها من بين الأمم الأخرى، وحينما ضلت عن الصراط السوي وألقت نفسها على الطريق الغوي، وحينما سلكت طرائق قددا وتفرق جمعها وتشتت شملها، نتيجة لذلك وهنت قواها وضعفت قوتها وشوكتها، فتزعزع بنيانها، فتداعى الأعداء عليها كتداعي الأكلة على القصعة، وكالظمآن على الكأس في يوم القائد، وكتهافت الفراش على النور. يا شباب المسلمين، افتحوا عيونكم من هذا السبات العميق، واجتمعوا على رصيف واحد، واذكروا قول نبيكم صلى الله عليه وسلم: ولا تحاسدوا ولا تنابشوا ولا تناغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على
بعض وكونوا عباد الله إخوانا وأجمعوا شمل الأمة الإسلامية على أساس الكلمة الطيبة وعقيدة التوحيد. أكتفي بهذه الكلمات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.